حروب تحدث في مناطق آمنة ستمتد لتحرق من يعتقد أنه آمن منها، والعالم على شفير الهاوية النووية. الرعب والخوف يسيطر على النفوس، والقوي ليس من يمتلك الأسلحة بل من سيبقى على قيد الحياة. علماء البيئة يتخبطون بعد أن أصابهم اليأس، ويطلقون تحذيرات بنهاية قريبة مرتقبة للعالم. نظريات كثيرة وآراء مختلفة تجتمع على أمر واحد، وهو أن إمبراطورية الشر التي تتسيد العالم تريد أن ينتهي كل شيء الآن حتى يبدأ مرة أخرى من جديد. ومن أجل أن تحدث هذه النهاية لابد للنبوءات أن تتحقق، وإن لم تتحقق لابد أن نعمل على تحقيقها وتجهيز الظروف المناسبة لكي تحدث في موعدها ولكي نصل إلى اليوم الموعود. At the home of the brave. ستخرب في زمانه مدينة التلال السابع، والمقصود بها الفاتيكان، وستبدأ نهاية العالم الذي نعيش أحداثه اليوم. إنه المسيح الدجال والشر المطلق وآخر باب الكنيسة التي ستنهار قريبا. في 13 من تموز عام 1917 3 أطفال يرعون الماشية في قرية فاطمة في البرتغال. ظهرت عليهم السيدة مريم العذراء وأخبرتهم ب3 أسرار عن المستقبل. بعد فترة مات طفلين، وبقيت طفلة واحدة اسمها لوسيا ستصبح فيما بعد الراهبة لوسيا تحتفظ بالأسرار ال3. تلك الأسرار كانت صدمة كبيرة للكنيسة التي حاولت إخفاء ما قالته الطفلة لوسيا، لكن الحقيقة لا بد وأن تظهر للعلن. تشاهدون في هذا الفيديو الحلقة الأولى من إمبراطورية الشر التي تتناول نهاية الفاتيكان وتدمير مذهب الكاثوليك من أجل الوصول للنهاية المحتومة. المطران مالاكي. في رواية تعود لأكثر من 10 قرون تقول إن هناك قديسا اسمه المطران مالاكي تم استدعاؤه إلى روما من قبل البابا إنوسنت الثاني. وبينما كان مالاكي في روما ادعى أنه رأى رؤية لمستقبل السلطة البابوية. دون مالاكي نبوءته ولم تظهر حتى القرن ال16 في كتاب البنديكتيني أرنولد دي وايون. هناك من اعتبر النبوءة ليست إلا تزويرا، لكن البعض آمن بها بعد مقاربات بين النبوءة والواقع، أمثال الكاتب جون هوغ صاحب كتاب البابا الأخير الذي اعتبر أن البابوات وكأنما اختيروا مسبقا بشكل متوقع، حيث يقول المطران مالاكي في نبوءته التي كتبها بطريقة مشفرة: الخراب سيعم الكنيسة والعالم في عهد البابا رقم 112 بدءا من سلستينو الثاني عام 1142 وحتى يومنا هذا، والبابا 112 والبابا الحالي فرانسيس. وقال مالاكي إن مدينة التلال السبع والمقصود بها الفاتيكان ستخرب في زمانه وستبدأ معه نهاية العالم، وبعده لن يكون هناك أي حبر أعظم من الفاتيكان، لأن الحاضرة ستنهار وسيلحق الدمار بالمسيحية ورجالها وكنيستها، والشر سيخيم جوا وبحرا وبرا إلى أن يأتي المخلص الموعود. الغريب في الأمر أن معظم العبارات المشفرة التي كتبها عن البابوات 111 السابقين كانت في غالبيتها مطابقة لمواصفاتهم. هناك مثلا البابا يوحنا بولس الثاني الذي وصفه مالاكي بعبارة الآت من الشمس. الغريب أن البابا ولد في يوم كان فيه كسوف كلي للشمس في 18 من أيار عام 1920. أما الأغرب من ذلك أنه في يوم دفنه في 8 من إبريل عام 2005 تكرر كسوف الشمس مرة أخرى. وبالنسبة للبابا رقم 111 أي قبل الأخير هو بنديكتوس السادس عشر، قال عنه مالاك بأنه مجاد الزيتون، ولدى بحثنا عنه وجدنا البابا بنديكتوس ينتمي لسلسلة باباوات يسمون بالزيتونيين أو أوليفيتانز، وذلك لعملهم من أجل السلام كما عرف عنهم.
آمن الكثيرون بنبوءة مالاكي، وغالبيتهم يعتقدون أن نهاية الفاتيكان ستأتي مع موت البابا الأخير وقد تكون في عهده، واعتمدوا في إيمانهم هذا على نبوءات أخرى. نبوءة الراهبة لوسيا. لوسيا دوس سانتوس هي الولد الأصغر في عائلة مكونة من 7 أفراد. كانت في العاشرة من عمرها عندما كانت ترعى الأغنام مع طفلين آخرين من أبناء عمومتها، وهما الأخوان فرانشيسكو وجانسين ماركو. شهد الأطفال الثلاثة رؤيا تدعم بشكل كبير نبوءة المطران مالاكي، وترسم خريطة لموعد نهاية الكنيسة الكاثوليكية ودمارها إلى الأبد. تعود رؤيا الراهبة لوسيا إلى 13 من تموز عام 1917 عندما ظهرت السيدة مريم العذراء على الأطفال الثلاثة في قرية فاطمة في البرتغال. ادعت لوسيا أن مريم عليها السلام ظهرت لهم وأخبرتهم ب3 أسرار حول مستقبل العالم، وأخبرتهم أنها ستظهر مرة أخرى في القرية. روى الأطفال الثلاثة ما حدث معهم لأهل القرية، وانتظروا في المكان الموعود لرؤية مريم عليها السلام، وقيل إن عددهم تجاوز عشرات الآلاف. وادعى أهل القرية أنهم تمكنوا من رؤية مريم العذراء، ووصفوا الشمس في ذلك اليوم أنها كانت ترقص فرحاً. بعد فترة قصيرة من هذه الحادثة اجتاحت الأمراض والأوبئة عدة أماكن من البرتغال، ومات الآلاف، كان من بينهم الطفلين اللذين ظهرت لهما مريم العذراء، وبقي منهم لوسيا التي باتت تعرف بالأخت لوسيا، وبقيت معها الأسرار الثلاثة دون أن تخبر بهم أحد حتى عام 1941 عندما قررت الإفصاح عن سرين فقط. السر الأول هو أن جحيم النار والشياطين ستجتاح العالم، والسر الثاني هو نهاية الحرب العالمية الأولى وبداية الحرب العالمية الثانية، وهي كانت قد بدأت لحظة إفصاح لوسيا عن الأسرار. أما السر الثالث لم ترضى لوسيا إخبار أحد عنه رغم إصرار رجال الدين على معرفته. بعد فترة من الزمن تعرضت لوسيا لنكسة صحية كبيرة. خاف الأساقفة على لوسيا أن تموت ويموت معها السر الثالث، فأقنعوها بإخبارهم مضمون السر الثالث، ووافقت لوسيا على ذلك، ولكن بشرط أن تكتب السر في رسالة ولا تفتح إلا بعد وفاتها. كتبت لوسيا الرسالة وأرسلت إلى الفاتيكان الذي وعد المسيحيين بإخبار مضمون الرسالة عام 1960، لكن الفاتيكان لم يفي بوعده ولم يخبر أحدا بمحتوى الرسالة. وبعد عشرات السنوات كثرت النظريات والأقاويل حول ما قالته لوسيا، وتساءل المسيحيون حول سبب تأخير موعد الإفصاح عن السر. وقيل إن لوسيا تنبأت في رسالتها حول موعد محاولة اغتيال البابا جون بول الثاني عام 1981 عندما قام التركي محمد علي أكجا بإطلاق النار عليه. وفي عام 2000 أصر المسيحيون على معرفة مضمون الرسالة، فاضطر الفاتيكان إلى عرض الرسالة التي كتبتها لوسيا، وكانت مكونة من 4 صفحات، لكن ذلك زاد الأمور تعقيدا، لأن لوسيا كتبت الرسالة على صفحة واحدة، وهو ما شهد عليه عدد كبير من المقربين من لوسيا، ومن ضمنهم رئيس الأساقفة في قرية فاطمة. في ذلك العام كانت لوسيا لا تزال على قيد الحياة، فتوجه إليها أساقفة قرية فاطمة وأخبرتهم آنذاك بالسر الثالث، وكان مضمونه أن الفاتيكان اقترب من نهايته وسيسيطر عليه وكلاء الشيطان، وأن مذهب الكاثوليك سيصبح ضعيفا للغاية وعرضة لأن يختفي في أي وقت. بعد 5 أعوام من بوحها للسر توفيت لوسيا. نرى هنا أن رؤية الراهبة لوسيا تتماشى كثيرا مع نبوءات المطران مالاكي، وما يحدث اليوم من تراجع كبير في الإيمان بالأديان في الغرب يدعم نبوءات اقتراب نهاية الفاتيكان، بالإضافة لفقدان الكنيسة الكاثوليكية هيبتها ومصداقيتها بعد هجمات إعلامية عالمية تقر بوجود فساد كبير في الفاتيكان وتجاوزات كثيرة قام بها رجال دين كاثوليك أدت إلى فضائح هزت العالم نظرا لفظاعتها. أدى هذا تدريجيا إلى فقدان الثقة بالكنيسة الكاثوليكية، لأن هذه الهجمات لم تكن بريئة وإنما هناك من يقف خلفها، وهؤلاء يعتقدون أن هذا الدين لن يصلح حاله إلا بعودة المسيح، وباتوا يرتكبون المجازر والحروب بالإضافة لتشويه الأديان كالمسيحية والإسلام للوصول إلى الجو العام المناسب لعودة المسيح.
هؤلاء الأشخاص هم من سيكون موضوع حلقتنا القادمة من سلسلة إمبراطورية الشر. تشاهدون في الحلقة القادمة نظريات عودة المسيح والحروب التي افتعلت من أجل تجهيز الجو العام لعودته. من هم المحافظون الجدد الذين قادوا حرب أمريكا الدينية؟ وما علاقة صدام حسين بالمسيح الدجال؟ وهل هو سبب غزو أمريكا للعراق؟ والكثير من الأسرار والمعلومات التي سنخبركم بها. فلا تفوتوا متعة المشاهدة وكونوا على الموعد.